نتاع زعزعة استقرار الجزائر ما زالت موجوده، رانا لها بالمرصاد. نقصت بزاف لأن الجيش تقوى وكيفية الرقابة تقوات والرقمنة مشات إلى آخره، بصح مازال كونوا حذرين.